أنا بدوي ما زلت رابي على الطيب، ما همني صاف الزمان وعجاجه. طبعي يا خاوي كل راعي مواجيب، وانا الردي الناس ماني بحاجة. الذيب ذيب وما يخاوي سوى الذيب، والحر شامخ والدجاجه دجاجه. رمحي رهاوي واحضر مرار واغيب، واعرف صفا بالي واعرف انزعاجه. اغيب نجم واترك العيب للعيب، وابعد وشوم عن الردى والسماجه. ماني من اللي ياخذ الهرج ويجيب. الله الله. ولاني على الزلات مشعل سراجه، اخذت من وقتي دروس وتجاريب. نعم. اخذ سنيع الراي واترك عواجه، شفت العمر رحله والايام تعذيب، والوقت رحلة. راعي والليالي انعاجه. الله الله. العبد لو يجمع عمر نوح وشعيب ما ينفعه ماله وكثرة خراجه. لو صار ما صلى وأدى المطاليب، أقصد فروضه والصيام وحجاجه، وأن الجرح يشفى على علاج ويطيب. الله الله. وجروح وقتك ما لقينا علاجه، والبيت ما يبنى على غير ترتيب، والخبز ما يخبز على غير صاجه. الله الله. والسهم ما يدمي ترى دون تصويب، والبحر ما كل وقع فيه فاجه. الله. النفس مثل الطفل تحتاج تأديب، والروح ما كل يثير ابتهاجه. ما غرني وقتي وأعرف المشاريب، أشرب قراح العقل وأترك هماجه.